السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لا بوبين. اول حاجه غنبداو l'inductance de la bobine. Quand le courant traverse un fil, il engendre un champ magnétique autour de lui. Il a واحد le fil conducteur كيدوز فيه واحد le courant électrique فكيكري واحد le champ magnétique autour ديال هذاك le fil conducteur. Ce champ décrit par un paramètre appelé le flux magnétique. هذا le champ اللي كيتكريا تنعبروا عليه بواحد البارامتر كيتسمى لو فلو ماغنيتيك. الوحده ديالو ولا لونيتي ديالو هي الويبر. Ce dernier, c'est-à-dire le flux magnétique, est de plus proportionnel au courant. Le coefficient de proportionnalité porte le nom d'inductance. Le courant qui traverse le fil conducteur qui crée le champ, اللي هو هذا le paramètre اللي تيكري داك le champ اللي تكري ليا كيكون بروبورسيونيل داك الكورون اللي داز ليه في داك لو فيل كوندكتور. الكوفيسيون دو بروبورسيوناليتي لانه بروبورسيونيل المعامل الموجه نقدروا نسميوه وهو ال هي لاندكتونس ديال لا بوبين. دابا غنشوفوا لا ريلاسيون تونسيون انتنسيتي دون بوبين. Lorsque le courant est constant, ce champ n'est pas le moindre effet sur le cercle. ملي كيكون عندنا لو champ constant ما كيكونش عنده واحد ليفي، ما كيكونش عنده واحد التأثير كبير. Mais quand le champ varie dans le fil, ملي كنقول لك لو champ varie dans le fil و لو champ لا proportionnel au courant. دونك باش يفاريي لو champ خص يفاريي لو courant، داكوغ، لان قلنا لو courant proportionnel او لا لو champ proportionnel au courant. الا كان لو champ constant حيت هذا ديجا toujours constant c'est une inductance. الا كان لو courant constant راه لو champ constant، كان لو courant كيفاري راه لو champ كيفاري. دابا باش قلنا حنايا mais quand le champ varie dans le fil، يعني خاص نقول بواحد الطريقه اخرى على ان ملي الكورون يفاري لي راه عاد لو champ يفاري حتى هو. Le champ varie dans le fil et il entraîne l'apparition d'une tension assez borne. Donc ملي كيكون عندي داك لو champ كيفاري كتكري لي واحد لا tension assez borne، لي bornes ديال l'inductance. باش نريزيميو هادشي كامل اللي قلنا، la variation ديال الكورون كتأدي ليا la variation ديال لو champ اللي كيتكريا كتأدي ليا l'apparition d'une tension. ظهر لي واحد لا tension كتبان ليا assez borne. Donc on obtient un composant électrique qui permet ou bien qui génère une tension assez borne quand le courant qui le traverse varie. Donc في هاد الحالة لقينا واحد لو composant اللي ملي كنأتاكيو بواحد لو courant اللي كيفاري كيكري لي واحد لا tension assez borne. La relation entre variation de flux magnétique et tension est résumée par l'équation de Lenz. Donc هادشي كامل اللي قلنا باش نجبدو داكشي ونديرو لي ريلاسيون بين هاد لي champs, le courant, la tension. L'équation de Lenz résumée لي هادشي. قلت la tension aux bornes ديال la bobine وهي la variation du flux sur dt، وهي هادشي اللي قلنا هنايا. باش تكون عندي mais quand le champ varie dans le fil، ملي كيكون عندي la variation ديال le champ il entraîne l'apparition d'une tension assez borne. Donc ملي كتكون عندي la variation de le flux par rapport au temps كتبان عندي واحد la tension، d'accord. وديجا حنا عرفنا بلي راه le champ راه proportionnel au courant. Donc le champ كاينه l'expression ديال le champ اللي هي L fois I. Donc dérivé ديال le flux sur dt هي variation ديال L fois I sur dt. On suppose que l'inductance est constante. بالنسبه لواحد الحاجه، بالنسبه للاندكتونس ديال لا بوبين وبالنسبه لا كاباسيتي ديال لو كوندونساتور غنديرو في فيديو غنديطايو مزيان بلي تيب ديال لو كوندونساتور بلي كوندونساتور بوليستير سيراميك لي كوندونساتور البولاريزي النون بولاريزي الاجستابل فاريابل كلهم غندير جوج ديال لي فيديو غادي نشرح فيهم مزيان هادشي. غير لا كاباسيتي و لاندكتونس كيفاش نكالكولو حتى تقدر تصايب واحد لاندكتونس ديالك نتا، واحد لا بوبين ديالك نتا. فينالمون الا سيبوزينا كو ال اي كونستون، دونك غتخرج من الديريفي غتبقى لي لا طونسيون اللي كتكري اسي بون هي ال دي اي سور دي تي. الحاجه اللي ما درتش هنا هو السامبول، لا ريبريزونطاسيون سامبوليك ديال لا بوبين راه هي هادي. فوالا انا دابا كنحاول باش ما نضيعش الوقت بزاف في الكتابه ديال الكور، كنحاول نبريباري نكتبو وغير نشرحو فقط. ولكن بالنسبه لي زيكزيرسيس ولا لي ريلاسيون داكشي اللي فيه الخدمه ما طبيعه الحال ما غاديش تكون كتابه، غير فقط باش ما نضيعش الوقت، باش نربح شويه الوقت
نشرحو فيه ما يكونش عندي الوقت كضيع في الكتابه مزيان. وكنحاول نديطايي مزيان. راه ديما تنقول لكم راه الكوندونساتور ولا بوبين راه هما كلشي. راه فين مشيتي غتلقى كوندونساتور ولا بوبين. مشيتي مثلا الالكتروتكنيك غتلقى ديما كتموديليزي مثلا تموديليزي واحد الفاز ديال واحد لا ماشين ساكر راه تموديليزي دي ريزيستانس دي بوبين كذا عندك لا بوبين. مشيتي لي فيلتر غتلقى لي كوندونساتور لا ريزيستانس لا بوبين. دونك خصنا نديطايو هادشي مزيان باش تفهم. اما ما بغيناش نمروا عليه مرور الكرام ونجيو نحطو كما كيحطو كاع الناس U égale L دي sur dt الكوندونساتور هي C دي C sur dt. منين جات هادي؟ ملي غتوصل لواحد النيفو غتبقى تسول راسك منين جات هادشي هذا غتسطى. لهذا فحنا كنحاولوا نبينوا داكشي منين جا باش ايطاب بار ايطاب باش كنبقاو نديفينيو لي باز. راه هادو هما لي باز. راه ماشي شي حاجه اللي راه هادو هما لي باز. الا فهمنا هادشي مزيان وشدينا هاد الكونسيبت مزيان راه غادي نمشيو بعيد. راه ملي غادي ندخلوا لا نوسيون ديال كومبلكس غتبقى ما تبقاش تحماق تسول علاش كنستعملوا لي نومبر كومبلكس لي الكتريك. قراونا الجي كاري ايكال موان زاد علاش مدخلينها في لامبيدونس. لا غنفهموا علاش ولكن لا علاقه من هادشي هذا. والله يرضي عليكم ركزوا معايا مزيان. إذا la tension engendrée est proportionnelle à la variation du courant. هي la tension au bord ديال la bobine راه proportionnelle la variation ديال le courant. بقات دابا l'énergie حيت كاين الكوندونساتور والبوبين. هاد لي كومبوزون بجوج دي كوندونساتور كي بيرمي d'emmagasiner l'énergie. داكوغ خصنا نعرفوا l'expression ديالهم. L'énergie emmagasinée dans la bobine ou bien l'énergie stockée dans la bobine peut stocker de l'énergie électrique sous forme magnétique. D'accord? نديرو l'expression ديالو ما بقاش هنا فين كتبدا نديمونطر على واحد ثلاث سطور بالزربه. دونك بار ديفينيسيون ديال puissance définition de l'énergie هي U tension fois le courant fois dt. مزيان. ديجا حنا عندنا لا tension bon ديال لا بوبين avec la tension égale L dI sur dt. دونك كتولي لنا هي égale tension نعوضها بالإكسبرسيون ديالها هي L dI sur dt fois dt. هادشي ديال dt مع dt تبقى ليا دي او كتساوي L fois dt. هي كاش غندير انا غادي نانتيغري هنايا غنانتيغري هنايا هنا غتبقى ليا لينيرجي ياك كونستون غادي تخرج من الانتيغرال تبقى ليا هادي الانتيغرال ديال L d2. لا فين نسيت شي حاجه هنا فين هي L dI sur dt fois dt. هاد اي ما جبتهاش هنا تبقى واحد اي شير عوضت لا طونسيون بالاكسبرسيون ديالها ونسيت ما درتش ليها هي. دونك كتبقى لي هنا اي ياك قلنا ال كونستون غتخرج من الانتيغرال غتبقى ليا الانتيغرال ديال اي فوا دي دو اي هي الانتيغرال ديال اكس. الانتيغرال ديال اكس هي ان دومي اكس كاري. الانتيغرال ديال دي اي هي ان دومي ال اي كاري. دونك فينالمون l'énergie هي ان دومي ال اي كاري. وهادي ليكسبرسيون ديال l'énergie emmagasinée par la bobine. حتى الكوندونساتور بوسيبل اننا نديمونطريو هاد لا غولاسيون هي كانت ان دومي سي يو كاري. دونك كانت هادي لا بوبين كيما قلت لكم غندير دو فيديو سوا غنجمع فيديو واحد باش ما يكونش طويل فيه الكوندونساتور فيه البوبين سوا غادي نسيباريهم. ليسونسيال راه خديتو هنايا. دابا غير نحاولو نديطايو في هاد ال هادي. هاد ال كيفاش تكالكولا كتدخل لا بيرميابيليتي وبزاف ديال الحوايج. المهم غادي نخليهم ان شاء الله جوج ديال الفيديو. دونك راه سالينا البوبين الكوندونساتور ديطايينا مزيان هاد لي كومبوزو هادو عرفنا منين جاو هاد لي زيكسبرسيون اللي غنبقاو نخدمو بهم دائما الديمارش ديالنا هو هادي سوا في لا بوبين سوا في الكوندونساتور. كتملي كلشي باين. والسلام عليكم ورحمه الله.